عد إلى الله ولو أذنبت 1000 مرة، عد إلى الله ولو أذنبت 1,000,000 مرة. الله يقول لك: من ذا الذي وقف على بابي فطردته؟ الله لا يطرد عباده. الله أرحم بك من أمك، الله أرحم بنا من أمهاتنا يا أحباب. فالله سبحانه وتعالى الذي خلقنا وخلق أرواحنا وخلق أنفسنا هو يعلم أننا سنذنب،